اللهم لك الحمد حمدا كثيرا ما دامت السماوات والأرض لك الحمد على نعمك التي لا تحصى ولا تعد سبحانك وبحمدك أنت الإله الرب وكلنا لك عبد سبحانك وبحمدك أنت الغافر ونحن المسيئون أنت المالك ونحن المملوكون أنت العزيز ونحن المذلولون أنت الرازق ونحن المرزوقون نسألك يا إلهنا يا ملك يا حق يا مبين يا حليم يا رحيم يا كريم يا شفيع يا غفور يا ناظر يا مطلع إلى السرائر يا غافر يا قاهر يا راحم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين لا تؤاخذنا بتقصيرنا في جنابك إلهنا ما أطعناك حق طاعتك ما تقربنا إليك حق قربك إلهنا لكننا أطعناك في أحب الأشياء إليك نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك نشهد أن نبينا محمدا عبدك ورسوله إلهنا أتراك معذبا بنار فمن وحدك أتراك معذبا بنارك من امتلأ قلبه بحبك ولهج لسانه بذكرك يا حنان يا رحمن أسألك يا الله اعتق رضانا إلهنا تواضع كل شيء لهيبتك وعنت الوجوه لعزتك وانقاد كل شيء لعظمتك نسألك يا حبيب المحبين يا صاحب العظمة يا صاحب الكبرياء يا صاحب الدوام والبقاء اللهم أجرنا من الجحيم من النار فنكون يا رحمنك يا
بعد ما كان وما سيكون. لا إله إلا الله، تعالى الله عما يشركون. نسألك يا رافع الدرجات، يا رافع الدرجات، يا منزل البركات، يا غافر الخطيئات، يا خالق البريات، يا بارئ النسمات، يا بارئ النسمات. نسألك رضاك والجنة، رضاك والجنة. اجعلنا ممن قلت فيهم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. إلهنا ومولانا، اجعلنا من أهل جناتك جنات النعيم، في سدر مخضود، وطلح منضود، وظل ممدود، وماء مسكوب، وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. إلهنا ومولانا، سمعنا وصف جناتك في كتابك، سمعنا وصف جناتك في قرآنك، فنسألك يا الله يا الله يا الله، اللهم لا تحرمنا منها يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلنا من سكان جنات النعيم، اللهم أرنا فيها خالقها الكريم، أرنا فيها خالقها الكريم، أرنا فيها وجهك العظيم، يا عظيم يا عظيم يا عظيم يا عظيم. دعنا فيها بالنظر إليك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة، برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا ومولانا، ضجت لك أصواتنا، وذرفت لك عيوننا، وخشعت لك قلوبنا. إلهنا دعوناك بكل لغات، دعوناك بكل لغاتنا، دعوناك بأصواتنا. إلهنا امتلأت حناجرنا بتوحيدك، امتلأت حناجرنا بالبكاء من خشيتك، نرجو رحمتك ونخاف عذابك. إلهنا ومولانا وخالقنا، سبحانك يا مؤنس القلوب، يا ساتر العيوب، يا فارج الكروب، يا علام الغيوب، يا علام الغيوب، يا علام الغيوب. إلهنا هؤلاء عبادك جاءوك من كل مكان، وقفوا بين يديك، خشعوا بين يديك، تذللوا لك، تضرعوا لك. إلهنا لكل واحد منا حاجة، لكل واحد منا مسألة. إلهنا لا تفرق هذا الجمع إلا وقد آتيت لكل واحد منا سؤله، لا تفرق جمعنا هذا إلا وقد أعطيت لكل واحد منا سؤله، إلا وقد قضيت لكل واحد منا حاجته. يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، حاجتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وخبير، أنت عالم بها وخبير. اللهم يا حي يا قيوم، فرج
همومنا نفس كروبنا اللهم اشف مريضنا اللهم اشف جميع مرضى المسلمين اللهم من كان له مريضا فعجل بشفائه اللهم من كان له مريضا فعجل بشفائه اللهم يا حي يا قيوم يا رحيم يا رحيم اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا واغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا اللهم امح حوبتنا وثبت حجتنا اللهم اغسلنا من ذنوبنا كيوم ولدتنا أمهاتنا لا أنا ومولانا اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي سبحانك ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ألف بين قلوب المؤمنين اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان اللهم احق دماءهم في فلسطين اللهم احق دماءهم في العراق يا عزيز شل أركانهم أخرس أفواههم
وبسعادتهم شقاء. يا قوي أرنا فيهم انتقام الحبيب الحبيب أرنا فيهم انتقام الحبيب الحبيب. اللهم اجعلهم في هذا الشهر وفي هذا اليوم عبرة وآية لغيرهم. يا قوي يا عزيز إلهنا ومولانا وسيدنا وخالقنا أسألك يا الله. اللهم من كان مظلوما فأنصفه ممن ظلمه. اللهم من كان في هذا الجمع مظلوما فأنصفه ممن ظلمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ندعوك لفئة مستضعفة. اللهم فك السحر عن المسحورين. اللهم فك السحر عن المسحورين. اللهم أرسل عليهم وعلى أعدائهم. اللهم أرسل على أعدائهم من السحرة والمردة شهابا رصدا شهابا رصدا. اللهم أرسل على أعدائنا وأعدائهم شهابا رصدا. اللهم لعن كل ساحرة وساحر. اللهم لعن كل ساحرة وساحر. اللهم لعن كل ساحرة وساحر. يا رب يا رب إلعن كل ساحرة وساحر ممن آذوا عبادك المؤمنين فرقوا بيوت المسلمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا عزيز. إلهنا ومولانا وسيدنا وخالقنا ندعوك يا الله في ختام هذه الليلة. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. سقيا رحمة سقيا رحمة سقيا رحمة سقيا رحمة. لا عذاب ولا هلكة ولا غرق يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.